طلبة الأعزاء صباح الخير. المختبر اليوم إن شاء الله هو تكملة للبيسك هيماتولوجيكال تكنيكس عن المانيوال بليتلت كاونت، حساب الصفيحات الدموية بصورة يدوية. طبعا المبدأ إنه platelets can be counted using diluted whole blood in which red cells can be either left intact or lysed. ممكن حساب الصفيحات الدموية باستخدام تخفيف للدم، لازم نخفف الدم. وبهالحالة ممكن نعوف كريات الدم الحمراء سليمة وممكن نكسرها، بس طبعا الأفضل إنه نكسر كريات الدم الحمراء. ليش؟ حتى الفيلد يصير واضح، حتى ممكن نحسب الصفيحات الدموية بوضوح وسهولة. حنستخدم 1% أمونيوم أوكزاليت، هذا مهم تحفظوه، حاط لكم إياه إيتاليكس، which lyses red cells as a diluent produces a higher and more accurate count than use of formal citrate which leaves red cells intact. إذا استخدمنا الأمونيوم أوكزاليت هذا ايش حيسوي؟ انه حيكسر لنا كريات الدم الحمراء، بالتالي حيكون حساب الصفيحات الدمويه ادق وحتشوفون الرقم اعلى مما لو نستخدم المحلول الثاني الفورمال ستريت اللي ما يكسر لنا كريات الدم الحمراء، بس ينطينا تخفيف. Large platelets can be distinguished from small red cells by the platelet shape, which may be oval rather than round, and by its irregular outline. شلون نفرق ما بين انه هذه كرية دم حمراء لو لارج بليتلت، صفيحات دموية بس حجمها كبير. الصفيحات الدموية تكون عادة ما تكون مدورة مثل كريات الدم الحمراء، تكون بيضاوية أكثر. الأوتلاين مالتها يكون irregular وبيها يعني غير منتظم، الممبرين مالتها الخارجي يكون غير منتظم، وعندها فتفان بروجكشنز sometimes being visible، واحيانا نشوف منها مثل البروزات الصغيره، هذه ما نشوفها بكريات الدم الحمراء. Also when using light microscopy بنستخدم الميكروسكوب brilliant chrysal blue اللي هي البيسك كومبوننت داي only to stain the platelet RNA can be added to the diluent. بنضيف البريليانت كريزال بلو، هذه صبغه قاعديه، فايش حتصبغ لنا؟ حتصبغ لنا المركبات الحامضيه. احنا كريات الدم الحمراء ما بيها فد مركب حامضي، بيها هيموجلوبين اللي هو قاعدي، بس البليتلتس بيها ار ان اي، فالار ان اي حينصبغ، فالبليتلتس حتصير اوضح بكثير. This stains platelets light blue and facilitates their identification. Platelet count are best performed on EDTA anticoagulated venous blood، ودائما قلنا نستخدم ال K2 EDTA، هو هذا recommended anticoagulant بأمراض الدم. Counts on blood obtained by finger prick tend to be lower as a variable number of platelets are probably lost at the site of skin puncture. طبعا اذا اردنا نحسب الصفيحات الدمويه باستخدام الكابيلاري بلاد، باستخدام الفينجر بريك يعني من الدم الشعيري، اكيد حيكون عدد الصفيحات الدمويه اقل مما هو بالفينس بلاد. ليش؟ لان هي البليتلتس اساسا وظيفتها الرئيسيه اللي الله خلقها على مودها هو حتى تسد لنا جرح، حتى تمنع النزف. فبالتالي انت من حتسوي فينجر بريك، من حتجرح الاصبع، بالنسبه للبليتلتس اللي حتفتهمه انه اكو جرح، فقسم كبير من عندها حيحاول يجي على حافات الجرح ويلتصق على امل انه يوقف النزف ويسد الجرح. فبالتالي عدد الصفيحات الدمويه اللي حتدخل بالعينه وبالتالي اللي حنحسبها حيكون اقل. Platelets can be visualized in the counting chamber by light or phase contrast microscopy. طبعا والصفيحات الدمويه ممكن نحسبها باستخدام اللايت مايكروسكوب العادي، او حتى ممكن نستخدم الفيس كونتراست مايكروسكوب حتكون اوضح، بس احنا ما بالحياه العمليه نستخدم اللايت مايكروسكوب الاعتيادي. On light microscopy platelet identification is aided by their refractivity. يعني من الشك بالبليتلتس باللايت مايكروسكوب العادي شو تسوي؟ شويه تغير بالفاين ادجستمنت، حتشوف اكو فد انعكاسيه من سطح البليتلتس تميزها. It is easier to identify platelets by phase contrast microscopy and such counts are therefore generally more precise. طبعا من الاسهل من نستخدم الفيس كونتراست مايكروسكوبي والحساب حيكون ادق، بس مو هذا اللي نستخدمه عاده بالحياه العمليه. The degree of accuracy of platelet count is related to the measuring technique used and respectively from the most accurate to the less accurate techniques are. عندنا اكثر من طريقه لتعداد الصفيحات الدمويه.
حنعددها من الأدق للأقل دقة. أدق طريقة the only satisfactory way to perform the number of platelet counts required by modern medical practice is with fully automated blood count counters. Such instruments count platelets by impedance, light scattering, or optical fluorescence technology. Also, a monoclonal antibody to a platelet glycoprotein can be incorporated so that platelets are reliably distinguished from other small particles. الطريقة الوحيدة حتى نحسب بها الصفيحات الدموية بدقة شديدة هي باستخدام الهيماتولوجي اوتونالايزرز، الفولي اوتوميتد بلاد سيل كاونترز، السي بي سي كاونترز. هذه تستخدم اكثر من مبدا، اكو منها تشتغل بمبدا البرنسبل مالتها هو الامبيدنس، لايت امبيدنس، اكو تشتغل على اللايت سكاترينج، اكو على الاوبتيكال فلورسنس، واكو تستخدم المونوكلونال انتي بودي. ثاني طريقة اللي هي أقل دقة من الأولى هي laboratories with instrumentation suitable for automated RBC but not an automated platelet count can estimate the platelet count indirectly by measuring the RBC and calculating the platelet count on the basis of the red cell platelet ratio in a stained blood film. يعني شنو؟ اكو مختبرات بالعالم حتى توفر بالكلفة ما تشتري سي بي سي يعني كامل 3 ديف او 5 ديف، لا تشتري فقط ار بي سي كاونتر. تذكرون احنا قلنا انه الار بي سي ما ممكن حسابها يدويا ابدا، فباقي الاشياء ممكن حسابها يدويا، فحتى يوفرون كلفه يشترون فقط ار بي سي كاونتر، ويجي من البلاد فورم يسوي ريشيو بين الار بي سي وبين البليتلتس، وعند الار بي سي كاونت من الكاونتر طلع الرقم ويسقط الريشيو على البليتلتس ويطلع العدد مالتها. The manual counts remain necessary in some patients with giant platelets, which with many automated counters cannot be distinguished from red cells. Also, manual counts are used routinely in under-resourced laboratories. والطريقة الأخيرة هي محاضرة اليوم اللي هي المانيوال كاونتس، اللي هذه تكون لها فائدة كبيرة من تكون عندي مثلا اي تي بي immunothromboscytopenia. ليش؟ يصير عندي جاينت بليتلتس بهالحالة، وبعض الحالات الوراثية طبعا، أو طبعا إذا المختبر يعني إمكانياته ضعيفة جدا. However, automated full blood counters produce platelet counts with a precision that is much superior to that of manual platelet counts. لازم دائما نعترف انه الاوتوميتد الكمبيوترايزد counters هي هواية ادق من المانيوال كاونت. Manual platelet counts are performed by visual examination of diluted lysed whole blood using improved Nobel counting chamber as for total white cell counts، وهذه صارت مفهومة اعتقد. حنستخدم كمية بسيطة من الدم نخففها، نحلل كريات الدم الحمراء ونستخدم improved Nobel counting chamber حتى نحسب عددها. الميثود The diluent consists of 1% aqueous ammonium oxalate in which the red cells are lysed. حنستخدم محلول التخفيف اللي هو 1% aqueous ammonium oxalate. هذا حيكون فقط قادر على تكسير كريات الدم الحمراء وطبعا تخفيف الدم، يعني ما حيكسر كريات الدم البيضاء طبعا، لان كريات الدم البيضاء السيرفس تنشن مالتهم اقوى حتى لان تحتوي على نواه، بالتالي هي اقوى من البليتلس. فالمحلول الغير قادر على تكسير الصفيحات الدمويه هو بال100% هو غير قادر على تكسير كريات الدم البيضاء، لان كريات الدم البيضاء الشد السطحي السيرفس تنشن مالتها اقوى من البليتلتس. فالبليتلتس الوايت بي سيز والنيوكليتد ار بي سيز ريمين انتاكت. هذه مهمه جمله، يعني انت تقدر اذا الطبيب داز لك بليتلت كاونت وايت بي سي كاونت وحتشتغلهن مانيوال، فانت باستخدام تشمبر واحد باستخدام محلول تخفيف واحد اللي هو اكوس امونيوم اوكساليت تقدر تحسب الاثنيناتهم. بينما اذا تتذكرون باستخدام الاسيتيك اسيد حامض الخليك احنا كنا غير قادرين على حساب البليتلتس، لان حامض الخليك يكسر كريات الدم الحمراء والصفيحات الدمويه، بينما ال 1% امونيوم اوكساليت قادر على تكسير فقط كريات الدم الحمراء المتشور الناضجه التي لا تحتوي على نواه، ويكون غير قادر على تكسير الصفيحات الدمويه، وبالتالي غير قادر على تكسير كريات الدم البيضاء او الحمراء التي تحتوي على نواه. But this diluent is not used routinely for white BC count because 1% ammonium oxalate is a weaker diluent than 2% acetic acid, and so it needs much longer time to lyse red blood cells, while 2% acetic acid in turn do lyse red cells and platelets, so it can't be used for platelet count. زين، السؤال العكسي هو اذا ليش ما دائما نستخدم فقط 1% امونيوم اوكساليت؟ يعني انا بدل ما
عندي محلولين تخفيف بالمختبر، عندي 2% اسيتيك اسيد وعندي 1% امونيوم اوكساليت، خوف فقط استخدم ال 1% امونيوم اوكساليت. لا، هذا غير ممكن بصراحه بالحياه العمليه، لان 1% امونيوم اوكساليت هو ويكر، هو اضعف من الاسيتيك اسيد، فبالتالي حياخذ وقت اطول حتى احضر مالتي الشامبر واقدر اقراه. بالتالي يعني مو عملي هذا. فاذا الطبيب داز لي فقط وايت بي سي كاونت استخدم اسيتيك اسيد. اذا الطبيب داز لي وايت بي سي وبليتلت كاونت استخدم الامونيوم اوكساليت. اذا الطبيب داز لي فقط بليتلت كاونت طبعا لازم استخدم الامونيوم اوكساليت. Before diluting the blood sample, examine it carefully for the presence of blood clots. طبعا لازم، لان اذا اكو blood clots النتائج كلها تكون خطا ولازم اعاده السحبه. If these are present, a fresh specimen should be requested because the clots will cause the platelet count to be artificially low. لان اي كلوته معناها متجمع الصفيحات الدمويه بيها، معناها الحسابات كلها خطا مالتها. Make 1 in 20 dilution of well mixed blood in a diluent by adding 0.1 mol of blood to 1.9 mol of ammonium oxalate diluent, or 0.02 mol of blood to 0.38 mol of ammonium oxalate diluent. طبعا لازم اول شيء نسوي جود ميكسينج للبلد حتى يكون معبر عن العينه، لان تعرفون اذا نعوفه على البنش حيفصل. بدنا نسوي فد ميكس جيد، وراح نسوي تخفيف 1 in 20. Mix the suspension for 10 to 15 minutes. نعوف السسبنشن بالتيوب 10 دقائق الى ربع ساعه. وراها fill a new bore counting chamber with the suspension using a glass capillary tube. نستخدم هذا الكابيلاري تيوب اللي استخدمناه بفحص البي سي بي اذا تتذكرون. حنترس به الامبروف نو بور chamber. Place the counting chamber in a moist petri dish using a wet cotton piece to avoid dryness of the preparation, and leave untouched for at least 10 to 20 minutes to give time for the platelets to settle. هنا من حطينا بالكاونتنج تشامبر ما يصير نشتغل راسا، لازم نعوفه فد 10 ل 20 دقيقه لان البليتلتس صغيره وتكون طايفه، فحتى تستقر على قاع التشامبر يراد لها 10 دقائق الى ثلث ساعه. زين اذا عفناها لحد ثلث ساعه ممكن يعني خاصه بجونا الحار حيتبخر السامبل مالتنا، فلازم شو نسوي؟ نحطه بتري ديش ونحط يمه فد قطنه مبلله ونسد البتري ديش، بنعوفه 20 دقيقه بهالحاله كل شيء ما عليه. Examine the preparation with the 40 times objective and 10 times eyepieces. احنا متى نفحص ترى نفحص اذا تذكرون بتكبير 400. ليش؟ احنا العدسات اللي صار على الشمبر هذه تكبيرها 40 مره، بس الاي بيسز اللي نحط عيوننا عليها تكبيرها 10 مرات، ف10 في 40 400 مره حنكبر. The platelets appear under ordinary illumination as small but not minute, highly refractile particles. They are usually well separated. هاي شكل البليتلتس حتكون ريفراكتيفيتي مالتها عاليه، حجمها صغير بس مو عباره عن ذرات. All equipments must be clean to avoid introducing into the chamber dirt particles which might be mistaken for platelets. لازم طبعا chamber يكون نظيف تماما. القاعده بالحسابات هو ان البليتلت كاونت هو النمبر اوف سيلز كاونتد نضربها في الديليوشن ونقسمها على الفوليوم كاونتد. الفوليوم اللي حنحسب به هو دائما 0.1 مايكروليتر او 0.1 ملم مكعب. ليش؟ لان المايكروليتر هو نفس المليمتر مكعب. حنحسبه دائما ب 1 ملم في 1 ملم كوادرانت. Platelet count is usually measured in 5 of the 25 small squares of the middle 1 ملم by 1 ملم quadrant of the chamber, so it should be multiplied by 5. بس تذكرون احنا المربع الوسط هو متكون من 25 مربع، كل مربع بداخله 16 مربع، احنا حنحسبها فقط بخمس مربعات من ال 25 مربع، فبالتالي ايضا لازم نضرب في 5. Thus if البليتلت كاونت اللي حسبناها مثلا 157 is counted in 0.1 ملم مكعب with 1 in 20 dilution، المعادله حصل البليتلت كاونت 175 نفس الرقم الان في تخافيف. التخافيف هي 5 لان حسبنا 5 مربعات من 25 مربع، حتى نرجعها 25 نضرب في 5 في 20 لان خففنا 20 مره، تقسيم مربع واحد اللي هو 0.1 ملم مكعب. فالرقم نفسه ينزل في 5 في 20 في 10، وهذه شرحت لكم اياها على السبوره بوضوح، تقسيم مليمتر مكعب، فيطلع 157,000 مليمتر مكعب كيوبيك مليمتر. نفس لان المليمتر مكعب هو مايكروليتر، فنفس الرقم اللي نزله نحطه على مايكروليتر. المايكروليتر هو 10 اس ناقص 6،
فبنصعد للبسط يصير 10 أس 6. 10 أس 6 6 صفاره، ونشيل 3 صفاره منها يصير الرقم 157 في 10 أس 9 بير لتر. القاعده بكل بساطه هذا التخفيف 20 مره 10 أس 6 لأن هي مايكرون، المايكرون هو 10 أس ناقص 6، 1 ملم مكعب هو نفس الواحد مايكروليتر. رينج اوف بليتلت كاونت ان هيلث هو 150 إلى 400 على ملم مكعب، واللي حيساوي لنا 150 إلى 400 ألف على مايكروليتر، واللي حيساوي لنا 150 إلى 400 في 10 أس 9 بير لتر. وقلنا للطبيب لازم ننطي هذه النتيجة دائما في البريفرال بلاد. إذا تذكرون قلنا بالوايت بي سي كاونت إذا كان بفلويد فننطي النتيجة بير كيوبيك مليمتر، واذا كان ببلاد فننطي النتيجه في 10 أس 9 بالليتر. وقلنا البليتلتس دائما يكون حسابها فقط في الدم، ما ممكن احسب البليتلتس بغير محلول او غير سائل، فدائما حط النتيجه مال البليتلتس في 10 أس 9 بير لتر. موفقين طلاب، شكرا جزيلا.